الشاعر يوصف زينب في هذه اللحظات، يقول: زينب نادت النسوان وانجن. يلا يمه تعالن يمي. تدري ذني بنات الحسين بويا يخافن وما متعودات على هيك اجواء. تقول زينب نادت النسوان وانجن، بيد اولاد اعلم صوت وانجن وانجن. تقول وانجن يمه يمه بعبينا خل نسوي ستار، يمه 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 بعبينا بعبينا خل نسوي ستار ونجي، اي والله يمه ونجي، ونطارت جن يا بعد اهلي علي. بعدين مروا بنا على مصارع الغدلة، يا نظر الإمام زين العابدين إلى عمتي زينب، قال لها: عمة زينب ارحمي ضعف بدني، إذا هويتي بنفسك على الحسين من الذي يركبك؟ مرات تقول اخويا لا تقول ما عندك مروه، ولا تقول ضيعت الاخوة، انا ماشية يا حسين قوايا، اي والله قوة، وصوت الشمر علمتوني، يا علمتوني إلهنا نقسم عليك بغربة زينب يا الله، ما من طالب حاجة في هذه الليلة العظيمة، ما من أمر بينه وبين الله تعالى، ما من طالب رزق، ما من طالب لذرية، نقسم على الله بزينب في هذه الليالي العظيمة أن يمطي حاجة كل محتاج، وأن يوفق العاملين على هذا المأتم في هذه الليلة وليلة غد إن شاء الله، إن جعل الله تعالى لنا العمر المديد لكم ولنا إن شاء الله نكون في خدمتكم أنا والبارع الخطيب الشيخ صلاح الطفيلي أبو غيث، أعلى الله مقامه وزاده الله كرامة. يا حسين يا ذكرك بطرف لساني، عافية هنيانك، وحاشاك لليوم الوعد، يوم الوعد، يوم الوعد تنساني. إلى جل العين سجابة، زينب دي وين وتنادي، زينب دي وين وتنادي، يلا إلهنا بعظمة الحسين في هذه الليلة يا الله شافي وعافي جميع المرضى، من علينا بالخير والبركة والعافية، أطل في أعمارنا حتى نكون في خدمة الحسين وآل الحسين في الدنيا والآخرة، وأن لا يحرمنا شفاعتهم في الدنيا والآخرة بحرمة الصلاة على محمد وآل محمد. لكن ثلاثا بأعلى أصواتكم. صل على محمد وآل محمد. صل. حيدر ومنبع للإحساس، زينب عقيلة حيدر منبع للإحساس، مشتاقة تدري شوفتك اختك يا عباس، مشتاقة تدري شوفتك اختك يا عباس، اختك يا عباس نادت اختك يا عباس، اختك يا عباس نادت ايدك، زينب عقيلة حيدر منبع للإحساس، زينب عقيلة حيدر منبع للإحساس، مشتاقة تدري شوفتك اختك يا عباس، مشتاقة تدري شوفتك اختك يا عباس، هلا بيك اختك يا عباس نادت اختك يا عباس، قولها وياي اختك يا عباس نادت اختك يا عباس، علي من البعد يا بالفاضل ودت لك كتاب، من البعد يا بالفاضل ودت لك كتاب، يا بن علي وقلب الاخت ما يحمي الفراق، يا بن علي يا بن علي وقلب الاخت ما يحمي الغياب، مرسالي لك من زينبك مرسالي الاحباب، يا بالفاضل وانت اللي عايش بالانفاس، عايش بالانفاس نادت عايش بالانفاس وياها، عايش بالانفاس نادت عايش بالانفاس، علي من البعد يا بالفاضل ودت لك كتاب، من البعد يا بالفاضل ودت لك كتاب، يا بن علي وقلب الاخت ما يحمي الغياب، مرسالي لك من زينبك مرسالي الاحباب، يا بالفاضل وانت الجنت عايش بالانفاس، عايش بالانفاس زينب عايش بالانفاس وياها، عايش بالانفاس زينب علي علي مشتاق ازور مرقدك واقصد على حسين، مشتاق ازور مرقدك واقصد على حسين، بين المخيم والحرم ما بين الاثنين، بين المخيم والحرم ما بين الاثنين، اقعد واصلي لك فرض وارخص لك العين، اقعد واصلي لك فرض وارخص لك العين، واقرب كتاب زيارتك يمك يا نوماس، يمك يا نوماس نادت يمك يا نوماس، قولها يمك يا نوماس نادت يمك يا نوماس، علي علي مشتاق ازور مرقدك واقصد على حسين، شاعر القصيدة اخونا علي السعيدي، مشتاق ازور مرقدك واقصد على حسين، بين المخيم والحرم ما بين الاثنين، اقعد واصلي لك فرض وارخص لك العين، واقرب كتاب زيارتك يمك يا نوماس، يمك يا نوماس نادت يمك يا نوماس ويا زينب يمك يا نوماس عافية علي نار البعد ما تنحي من ملعون الايام، نار. البعد ما تنحمل ملعون الايام. عقبك يا ابو فاضل سبي ودتني للشام، عقبك يا ابو فاضل سبي ودتني للشام. حرمة وغريبة وعايلة وضعوني ليتام، والفاجعة تحت الضعن يا خويا الارجاس، والفاجعة تحت الضعن يا خويا الارجاس، يا خويا الارجاس نادت يا خويا الارجاس. قولها وياي يا خويا الارجاس نادت يا علي. يا نار البعد ما تنحمل ملعون الايام، عقبك يا ابو فاضل سبي ودتني للشام. حرمه وغريبه وعايله وضعوني ليتام، والفاجعه تحت الضعن يا خويا الارجاس، يا خويا الارجاس نادت. عندك حاجه ولا؟ يا خويا الارجاس نادت يا خويا الارجاس. تمنيت يا نبع الوفا يوصل لك الصوت، تمنيت يا نبع الوفا يوصل لك الصوت، منيت يا نبع الوفا يوصل لك الصوت. لاختك إذا حان الأجل لو قرب الموت، من محمل ضعون السبي سوي لي تابوت، من محمل ضعون السبي سوي لي تابوت. شيعون ريت جنازتي يا أغلى الناس، يا أغلى الناس نادت يا أغلى ويا يا أغلى الناس نادت. علي على تمنيت لو حان الأجل كلكم تحضرون، منيت لو حان الأجل كلكم تحضرون. نعش العقيلة ربتك انتم تشيعون، تمنيت يم القبر، تمنيت يم القبر تلقيني تغرون، تمنيتكم يم القبر تلقيني تغرون. جرح اللي تموت بغرب ما ظن ينقاس، ما ظن ينقاس نادت، ما ظن ينقاس، ما ظن ينقاس نادت، ما ظن. ايدك شو هاي جرحك يظل ينزف دمه ما يبرى ويطيب، جرحك يظل ينزف دمه ما يبرى ويطيب. من دمعة عيونك لك صار الريم الشيب، لكن تظل شمسك عالي ما تطفى وتغيب. من البعد لا صد لك بعيوني نبراس، بعيوني نبراس نادت، بعيوني نبراس. قولها وياي بعيوني نبراس. عافية عافية. الله الله جرحك يظل ينزف دمه ما يبرى ويطيب، جرحك يظل ينزف دمه ما يبرى ويطيب. من دمعة عيونك إلك صار الريم الشيب، لكن تظل شمسك عالي ما تطفى وتغيب. من البعد لا صد لك بعيوني نبراس، بعيوني نبراس نادت، بعيوني. قولها وياي قولها بعيوني نبراس نادت، بعيوني نبراس. إلهنا بعظمة زينب يا الله شافي وعافي جميع المرضى يا الله. ما ادري شو نسوي بوفاتك مولاتي زينب، هنيانك اللي تخدم زينب الليلة إن شاء الله. وزينب عظيمة عند الحسين وعند فاطمة وعند علي. أسمع من عند ما أدري شو نسوي بوفاتك. نعم، ما أدري شو نسوي بوفاتك. مولاتي ما ادري شنسوي بوفاتك، غالية وعدنا شغلاتك، غالية وعدنا شغلاتك، كون قبرك يا العقيلة بكربلاء، كون قبرك يا العقيلة بكربلاء، بكربلاء نزور الحسين ونزورك مولاتي زينب. اي والله ما ادري شو نسوي بوفاتك، بوفاتك غالية وعدنا اشغلاتك، اشغلاتك، كون قبرك يا العقيلة بكربلاء، كون قبرك يا العقيلة بكربلاء. أسأل الله كل من دفن في كربلاء أن يحفظك إن شاء الله وينطيك مرادك بحرمة محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. اسمع من عندي بارك الله فيك. ما ادري شو نسوي بوفاتك، بوفاتك غالية وعدنا اشغلاتك، اشغلاتك، ما ادري شو نسوي بوفاتك، بوفاتك غالية وعدنا اشغلاتك، اشغلاتك، كون قبرك العقيلة بكربلاء، كون قبرك العقيلة بكربلاء، كربلاء. ايدك خلي يشوفها صاحب زمان. ما ادري شو نسوي بوفاتك، بوفاتك، الله الله غالية وعدنا اشغلاتك، اشغلاتك، ما ادري شو نسوي، ما ادري شو نسوي بوفاتك، الله الله بوفاتك غالية وعدنا اشغلاتك، اشغلات، كون قبرك يا العقيلة، كون قبرك يا العقيلة كربلاء، الله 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 كون قبرك يا العقيلة بكربلاء، يلا ويا نقولها كون قبرك يا العقيلة بكربلاء، الله يحفظ هاي الانفاس يا زينب، يا زينب، كون قبرك يا العقيلة بكربلاء، الله بكربلاء. ما ادري شو نسوي بوفاتك، ما ادري شو نسوي بوفاتك، الله بوفاتك غالية وعدنا، غالية وعدنا اشغلاتك، اشغلات، يلا قولها يا نشمي، ما ادري شو نسوي بوفاتك، بوفاتك، غالية وعدنا اشغلات، اشغلات، كون قبرك يا العقيلة بكربلاء، كون قبرك يا العقيلة بكربلاء، الله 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 كون قبرك يا العقيلة بكربلاء، طمعان بجوابك، كون قبرك، هلا بالغيور، هلا بالنشمي، كون قبرك يا العقيلة الله كربلاء. ارد اسمع صوتك لا تلطم. ما ادري شو نسوي بوفاتك، ما ادري شو نسوي بوفاتك، بوفاتك غالية، الله الله اشغالاتك، ما ادري، ما ادري، ما ادري شو نسوي بوفاتك، عافية عافية، الله غالية وعدنا اشغالات، ما شاء الله اشغالات، كن قبرك يا العقيلة، كن قبرك يا العقيلة بكربلاء، الله الله كن قبرك يا العقيلة بكربلاء، الله كربلاء، كربلاء جنة يا زينب وانت جنة. كربلاء جينا يا زينب وانت جنة، شلون لو مدفونة يم راعي المحنة المحنة، والصحن واحد يصير لنا كلنا، ايه والصحن واحد يصير لنا كلنا، ومنكم ايش ناخذ اذا نرجع لهنا لهن. خادم على عيني كربلاء جنة يا زينب وانت جنة، قولها كربلاء جنة يا زينب وانت شلون لو مدفونة يم راعي المحنة المحن، والصحن واحد يصير لمنا كلنا، منكم ايش ناخذ اذا نرجع لهنا لهن. تنجمع اهل العطايا العطايا، منكم ايش ناخذ هدايا هدايا، وكون قبرك يا العقيلة عافية عافية عافية، كون قبرك يا العقيلة كربلاء. الله الله كربلاء، ايدك شيلها كربلاء كربلاء. كل رجب يميش نقيم احنا المآتيم، كل رجب يميش نقيم احنا المآتيم، والله 10 ايام حزنك عدنا لازم عدنا لازم، ما يظل وحيد حسيني واسمه خادم، ما يظل وحيد حسيني واسمه خادم، بين رادود وخطيبي وبين لاطيم بين لاطيم، الشاعر يجيب القصيدة القصيدة ويقرأ يم قبر الجديدة جديدة، الشاعر يجيب القصيدة القصيدة ويقرأ يم قبر جديدة جديدة، كون كون قبرك يا العقيلة ما شاء الله، كون قبرك يا العقيلة كربلاء ولا كربلاء.